أذان المغرب طبعا ندخل إلى الخيمة، ونخرج بعد ذلك. أنت عارف يعني لأنه يكون في الخارج أساسا برد قارس وشديد جدا شديد جدا. لما ندخل على الخيمة صحيح نعاني من برد، يعني خاصة في أواسط الليل في الساعة 12 واحدة 2. وأنا أعاني حتى يعني يوجد عندي بنت عمرها 7 سنوات، يعني إذا كانت تبكي في الليل من كثرة وشدة البرد. حتى لو بدنا نولع نار، وين بدنا نولع نار في مكان مغلق زي هذا في قلب خيمة؟ وحتى لو في خارج الخيمة يوجد برد، حتى لو خارج الخيمة يعني يوجد عندنا يعني هاجس من طيران الاحتلال، لأنه أكثر من حادث حصل، ضربت عدة خيام بسبب توليع النار. عشان هيك احنا بنعاني من الموضوع هذا، واحنا نفرح عندما يخرج النهار، لأنه احنا نعاني صحيح من برد شديد جدا جدا. فراشنا حتى رقيق، ما بدفيناش بالمرة. الفراش الرطوبة بتطلع من الأرض، سقعة بتاكلنا. نصحى الصبح مش جامدين، عارف إيش يعني مش جامدين؟ هيك مقرفصين في بعض بالرجل من السقعة.